أهلا وسهلا تلاميذي الأعزاء. درسنا اليوم هو لو فولي لتلاميذ السنة الثالثة إعدادي خيار فرنسي. إذا على بركة الله نبدأ. Donc premièrement on va commencer par la notion de volume et de capacité. غادي نشوفوا تعريف ديال الحجم والسعة، لأن هناك فرق بين الحجم والسعة. Le volume d'un corps est l'espace occupé par ce corps. يعني الحجم مادة ما أو جسم ما هو الحيز الذي يشغله من الفضاء. هو الحيز الذي يشغله من الفضاء. Le symbole du volume est V، يعني رمزه V majuscule. Son unité internationale est le mètre cube. Le mètre cube هي الوحدة العالمية للحجم. فيما يخص la capacité السعة. La capacité d'un récipient est le volume maximal de liquide qu'il peut contenir. يعني شنو؟ يعني la capacité ديال شي إناء، السعة ديال الإناء ما هي الحجم القصوي الذي يمكن أن تستوعبه. مثلا عندنا قنينة كتاخد 1 لتر ديال الماء، دونك هذه السعة ديالها هي 1 لتر. داكور. L'unité usuelle de capacité est le litre. والوحدة المستعملة للكاباسيتي هي اللتر. Deuxièmement, ندوزو mesure du volume d'un liquide. يعني كيفاش كنحسبو ولا كنديرو قياس حجم لسائل الماء. أولا غادي نبداو بالانسترومون دو ميزور باش كنقيسو لي فوليوم. Pour mesurer le volume d'un liquide, on utilise des récipients gradués. يعني لقياس حجم سائل الماء نستعمل أواني مدرجة. Par exemple, l'épreuve graduée، مخبار مدرج. Les béchers gradués، donc بحال هادو كيسميو لي بيشير. aussi verre à pied gradué، إناء مخروطي أو كأس مخروطي يكون مدرج. إغلوميي gradué، دورق مسمى بالدورق باللغة العربية، كيكون gradué. Mais au laboratoire les volumes se mesurent avec une épreuve graduée. donc في اللابو في المختبر غالبا ما نستعمل المخبار المدرج épreuve graduée. donc mesure du volume d'un liquide avec une épreuve graduée. كيفاش كنديرو القياس ديال الحجم لسائل الماء بالمخبار المدرج l'épreuve graduée. donc باش نديرو لي ميزور ديال لي فوليم خصنا نتبعو بعض الخطوات. pour effectuer une mesure de volume avec une épreuve graduée, il faut premièrement placer l'épreuve graduée sur un plan horizontal. يعني خصنا نحطو هاك l'épreuve على واحد المستوى أفقي ما يكونش مايل، باش هذاك لا سيرفاس ليبر ديال الليكين ما نقراوش قراءة خاطئة. يعني خصنا نحط l'épreuve graduée على مستوى أفقي. deuxièmement repérer l'unité inscrite sur l'épreuve. نشوفو الوحدة اللي مكتوبة على داك l'épreuve graduée، حيت المرة كيكون بالمليلتر، شي مرة بالسنتيلتر، شي مرة باللتر إتسيتيرا. دونك نشوفو الوحدة. troisièmement déterminer le volume qui correspond à une division. يعني كل تدريجة يعني نحددو الحجم الموافق للتدريجة الواحدة اللي هو شنو؟ le volume compris entre deux traits consécutifs. يعني دوك جوج تدريجات متابعين شحال الحجم ديالهم. quatrièmement déterminer la graduation qui coïncide avec le bas du ménisque du liquide. donc إلا شفتو مثلا في المخبار المدرج بأن السطح الحر للسائل كيكون إعشاك هلالي. دونك كنشوفو حنا la graduation qui coïncide avec le bas، يعني القعر ديال داك الهلال ماشي الطرف ديالو، القعر ديالو. lire la graduation indiquée par le bas du ménisque، كنقراو التدريجة ثم بعدك نقوم ب noter le résultat avec son unité، وكنحطو النتيجة مع الوحدة. exemple حبيت نديكم واحد ليكزومبل هنا. دونك عندكم لي بروفيت غرادوي وهذا. دونك لاحظوا هاد القراءة خاطئة، القراءة نفسها خاطئة.
هاد القراءة خاطئة. هذاك شوف او دو مينيسك، هذا الشكل الهلالي. دونك ما كنشوفوش هنا، كنشوف لو با في القاع، با دو مينيسك، القاع ديال الهلال. دونك ها هو، هذه هي القراءة الصحيحة. وي بيان بلاسي. الوحدة هنا مليلتر. دونك l'unité inscrite sur les profits gratuits est مليلتر. عشان خصنا نديرو غادي نحدو عاوتاني تدريجة الحجم الموافق لتدريجة الوحيدة. دونك لو فوليوم كيكوريسبوند ا اون سول ديفيزيون. كيفاش كنحدوها ماتيماتيكمون؟ كناخدو جوج قيم، بحال مثلا هنا 40 30، غادي ندير 40 ناقص 30 قسمة لعدد التدريجات اللي بيناتهم. لاحظوا شحال عدد التدريجات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك 10 تدريجات اللي بيناتهم. دونك غنديرو 40 ناقص 30 مقسومة على 10. دونك 40 ناقص مقسومة على 10 هي 10 على 10 هي 1. يعني كل تدريجة وحدة فيها 1 مليلتر. دونك هنا 30 شحال هنا 31 32، يعني كل تدريجة عندها 1 مليلتر. دونك سهلة. دونك لو فوليم إيكالا 30. ها هي شحال من تدريجة هنا، 1 2 3 4 5 6 7 تدريجات. دونك السائل، المستوى ديال السائل واقف كاين في 7 ديال التدريجات فوق 30، وكل تدريجة شحال فيها 1 مليلتر. دونك غنديرو 7 7 فوا 1 اللي إيكالا 30 بليس 7 فوا 1 هي 7 ديما سبقي للضرب، بليس 30 هي 37. دونك لو فوليم دو سو ليكيد إيكالا 37 مليلتر. ندوزو دابا لا ميزور دو فوليم دان سوليد، قياس الحجم ديال الأجسام الصلبة. دونك بالنسبة للأجسام الصلبة عندي دوكا. يقدر يكون جسم صلب عندو شكل واحد لا فورم بروبر ولا واحد لا جيومتري سامبل سهلة. دونك غنبداو به سوليد دو فورم جيومتريك سامبل، عندو واحد لا فورم جيومتريك سامبل بحال مثلا السفير، بحال مثلا الكوب، بحال باراليبيد ريكتونغل ايتترا. وكاين اللي عندهم واحد لا فورم جيومتريك يعني ماشي سامبل، يعني مخربقة. دونك lorsqu'un solide possède une forme géométrique simple, cube, parallélépipède, rectangle, cylindre, etc., il est possible de déterminer son volume. On mesure ses dimensions puis on effectue un calcul. يعني يمكن بلا ما نستعمل شي حاجة نستعمل دي فورميل ماتيماتيك حيت ساهلين. بحال مثلا دي زيكزومبل. دونك هذا ساهل نحسبو لو فوليوم ديالو. عندكم هذا كوب، دونك عندكم لو كوتي ديال سي. دونك لو فوليوم يقالا سي فوا سي فوا سي، يعني هاد الكوتي فوا هاد الكوتي فوا هاد الكوتي. دونك لو فوليوم يقالا سي لا بويسونس 3 ولا سي فوا سي هنا فوا سي هنا. دونك سي فوا سي فوا سي. ليكزومبل الآخر هذا باراليبيد ريكتونغل، عندكم لا لونغور ال، لا لارجور تي ال اي لا هوتور. دونك الحجم ديال هذا اي سامبل سي لا لونغور فوا لا لارجور فوا لا هوتور. دونك هادو ساهلين لي جيومتري سامبل، ساهلين نحسبو ليهم لو فوليوم. دونك الارتفاع في الطول في العرض ولا الطول في العرض الارتفاع، نضرب عملية تبادلية. سيلندر لا ميم شوز. دونك لو فوليوم ديال السيلندر بي ار كاري. ار كاري ار هو الغيون الشعاع فوا اش لا هوتور. يعني عندكم شي سيلندر بحال مثلا ديال السيلندر عامرة بالماء وبغيت نحسب لو فوليوم ديال داك الماء سي سامبل. دونك غنديرو هاد العلاقة الرياضية بي فوا ار كاري فوا اش. سفير لا ميم شوز. سفير يعني بحال كرة. دونك لو فوليوم يقال 4 sur 3 فوا بي فوا ار لا بويسونس 3. داكور، يعني 4 على 3 فوا بي فوا ار هي هو لو غايون. دونك هادو لي فورم ولا لي جيومتريك سامبل ساهلين نكالكوليو لو فوليوم باغ دي فورميل mathématiques. Maintenant si le solide a une forme géométrique quelconque ماشي بدا تكون سامبل. دونك غنستعملو واحد الطريقة pour mesurer le volume d'un solide. Premièrement, on met de liquide dans une profite. Le volume de liquide est V1. Donc غناخدو واحد لي بروفيت غرادوي غادي نديرو فيه واحد لو فوليوم d'un liquide. Deuxièmement, on introduit le solide dans les profites. Donc غادي نجيبو هداك السوليد اللي بغيت نحسب ليه لو فوليوم ديالو غادي نحطو في لي بروفيت غرادوي. دونك المستوى ديال الماء ولا ديال الليكيد غادي
يتزاد. l'eau atteint le volume le niveau vide. donc غادي نحسبوها تاني le volume V2. donc في الاولى دير le volume ديال liquide V1. دابا هاد الفوليوم V2 شكون هو le volume ديال liquide و solide بجوج. ولكن l'objectif حنا بغينا le volume d'un solide. donc عندكم V1 le volume de liquide. هنا volume liquide et solide. سهلة. donc le volume ديال السوليد شكون هو le volume ديال liquide و solide ناقص الفوليوم ديال liquide وكيبقى لينا le volume de solide. donc le volume du solide est V égale à V2 الحجم ديال السوليد و liquide ناقص الحجم ديال liquide وكيبقى الحجم ديال السوليد. هاد الطريقة كتسمى déplacement de liquide. alors le volume d'un solide se mesure par déplacement de liquide. ليكزومبل باش نزيد نفهمو غادي ناخدو هاد ليكزومبل مثلا. عندكم هنا مثلا كيما شوف لاحظوا عندكم هنا لي بروفيت غادي في V1 إيكالا 70 مليلتر. انا بغي لوبجيكتيف هو نكالكولي لو فوليوم ديال هاد السوليد. دونك غادي نشد هاد السوليد غادي نحطو في لي بروفيت غادي لاحظوا لو نيفو ديال ليكيد طلع ولا عندي واحد لو نوفو فوليوم اللي هو V2 إيكالا 90 مليلتر. دونك هذا فوليوم du liquide est V1 égale à 70 millilitres. Le volume du liquide et du solide est V2 égale à 90 millilitres. Donc, ديال liquide بوحدو 70 millilitres و ديال liquide و solide 90. Donc, شحال le volume du solide? Donc, le volume du solide est V égale à V2 moins V1. 90 moins 70 égale à 20 millilitres. Donc le volume de ce solide est 20 millilitres. ندوز لي زيكزيست ابليكاسيون نزيدو نفهمو اكثر. غادي نمرو للتمارين التطبيقيه لتثبيت ما تطرقنا اليه. دونك ليكزيرسيس 1 utilise les mots suivants pour compléter le texte ci-dessus. دونك عندنا واحد التكست ندخو فيها فراغات غادي نحاولو نعمرو نكملوهم بهاد لي مو. ليكزيرسيس 2 عندكم لي كونفيرسيون يعني انطلاقا من جوج التحويلات غادي تحاولوا تخدموا هاد ليكزيرسيس. التحويل ديال لو فوليوم لا كاباسيتي ليكزيرسيس 3 donc quelle grandeur physique mesure-t-on avec les épreuves graduées suivantes et quelle est l'unité de cette grandeur physique. donc هادو واش كيعبروا لينا شكون هي الوحده ديال هاد الغروندور. on va déterminer aussi les volumes contenus dans les profits ci-dessous. غادي نحسبوا الحجم ديال هاد لي بروفيت هاد لي بروفيت هنا. troisième question donner les volumes V1 et V2 puis le volume du solide rose. donc غادي نحسبوا V1 غادي نحسبوا V2 وغادي نستنتجوا لو فوليوم ديال هاد السوليد غوز. دونك قبل ما ندوزو للتصحيح حاولوا تخدموهم عاد شوفوا التصحيح. دونك نبداو بلا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1. première phrase le volume d'un corps représente l'espace occupé par cet objet. On le symbolise par la lettre V. Son unité dans le système international est le mètre cube. De symbole M à la puissance 3. Mètre cube. Mètre مكعب. La deuxième phrase. Pour mesurer le volume, on utilise l'épreuve graduée. La capacité d'un récipient représente le volume maximum que peut contenir ce récipient. Son unité est le litre. Donc, نمرو l'exercice 2. Donc, l'exercice 2, les conversions. عندكم هاد le tableau ديال les conversions pour le volume. Donc, هادو les unités de volume. وهادو la capacité. كاينة علاقة بيناتهم. Donc, 30 millilitres égale combien en décilitres. Donc, on a 30 mètres. Donc, 10 0 fait de la case. On a 3 décilitres, donc 0,3. 1,5 litre en centilitres. Donc, on a 150 centilitres. 450 litres en mètres cubes. Donc, égal à
0,45. دونك هنا كاين واحد الطريقة بيناتهم باش نتحولو من لتر لمتر مكعب، يكفي تقسم على 1000. من لتر لمتر مكعب قسم على 1000. من المتر مكعب للتر on va multiplier fois 1000. باغ اكزومبل بحال هاد المثال 2.3 متر مكعب اون لتر، نحولوها للتر دونك يكفي انا نضرب هادي فوا 1000 دونك ايكالا 2300. داكور دونك هادي العلاقة بيناتهم 25 décimètres cubes en millimètres cubes. Donc égal à 25 millions 78 centimètres cubes en décimètres cubes égal à 0,078 donc تلقى الجول غتحولوا تلقاو هاد لي résultats. Pour la troisième exercice, la grandeur physique mesurée par les profils gradués et le volume. Donc هذاك المخبر المدرج كيدير لنا قياس الحجم، والوحدة العالمية ديالو اي لو متر كوب. دونك l'unité internationale est le mètre cube. Donc pour la première question. La deuxième question, les volumes contenus de les épreuves. Donc غادي نحاول نحسبوا عندنا ثلاثة ديال لي زيبروف غادي نحسبوا لو فوليوم ديال اللي كاين فيهم بحال مثلا هذا. دونك اول حاجه كما قلنا نتبع دوك الخطوات. هنا الوحده المستعمله هي المليلتر ديال هاد لي بروفيت. دوزيامون اون فا كالكول لو فوليوم كي كوريسبوند ا اون ديفيزيون. غادي نحسبوا الحجم الموافق للتدريجه الوحيده، يعني كل تدريجه شحال فيها. دونك هاد العمليه كيفاش كنحسب هادي، كناخذوا دو فالور، خذوا قيم اللي يعجبكم، خذوا مثلا 180 ولا 60 و40 ولا 140. دونك كناخذوا جوج قيم كندير الفرق بيناتهم وكنقسموا على عدد التدريجات بيناتهم. مثلا هنا غادي ناخذ 60 و 80 مثلا. دونك 60 و 80 غندير 80 ناقص 60 قسمة عدد التدريجات. دونك شحال من التدريجات بيناتهم؟ 1 2 3 4 5 6. دونك 10 ديفيزيون. دونك غنديرو مثلا خديت هنا 60 و 40. نقدر ناخدو 68 نقدر ناخدو 46. دونك مثلا 60 و 40 بيناتهم 10 ديال التدريجات. 60 60 moins 40 divisé par 10 égale à 20 sur 10 égale à 2 متر. يعني كل تدريجة كتوافق 2 مليلتر. يعني كل تدريجة الحجم ديال التدريجة الوحيدة هي 2 مليلتر. دونك لو فوليوم ديال الليكيد égale 60. شحال من تدريجة بين 60 و لو نيفو ديال الليكيد، المستوى ديال السائل. هادي 1 2 3 حسبوا حتى الاخرانية. دونك 3 ديال لي ديفيزيون، يعني كل ديفيزيون فيها جوج، يعني 3 شحال فيها؟ هي 3 3 فوا 2 إيكال 6. دونك هي 60 بلس 6 إيكال 66 مليلتر. دونك 60 هيا بلس 3 عدد التدريجات 3 بين النيفو ديال الليكيد و 60 كاين 3 تدريجات. دونك 3 وكل تدريجة فيها 2 مليلتر، سيتادير 3 فوا 2. وديما الأسبقية لعملية الضرب 3 fois 2 égale à 6 plus 60 égale à 66 millilitres. Les profits 2 la même chose. ناخذ مثلا دونك انا عندي هنا لاحظوا سنتيلتر ماشي المليلتر. دونك غادي ناخذ جوج قيم مثلا 20 و 10 ونقسموا على لي نومبر ديال لي ديفيزيون entre les deux. دونك 20 moins 10 égale à 10. شحال هنا متدرجة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك 10 divisé par 10 égale à 1 centilitre. Donc le volume qui correspond à une division est 1 centilitre. يعني كل تدريجة فيها 1 سنتيلتر. ونحن دابا لو فوليوم ديال الليكيد، لاحظوا الليكيد فايت 10، يعني 10 زائد شحال من تدريجة عندي هنا 1 2 3 4 5 6. هادي 6 ديال التدريجات وكل تدريجة فيها 1 سنتيلتر، يعني 6 شحال يكون فيها 6 سنتيلتر. دونك لو فوليوم إيكال à 10 بلس 6 فوا 1 6 ديال التدريجات بين 10 والنيفو ديال الليكيد فوا 1 كل تدريجة فيها 1 سنتيلتر. دونك إيكالا 16 centilitres. Pour l'épreuve 3, la même chose, on va faire les calculs. Donc, on a l'unité millilitres en millilitres. Donc, le volume correspond à une seule division. 8 moins 6, ou la 4 moins 2, ou la 6 moins 4, ou la 10 moins 8. يعني خذوا القيم اللي بغيتو. دونك مثلا خديت هنا 4 moins 2 divisé par عدد التدريجات هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Donc 4 moins 2 divisé par 10 égale à 0,2 ملي. يعني كل تدريجة فيها 0.2 مليلتر.
دونك لو فوليم ديال الليكيد يقرا 6 بلس شحال من تدريجات عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يعني 9 ديال التدريجات فوق 6 يعني يقرا 6 بلس 9 وكل تدريجة شحال فيها 0.2 مليلتر يعني 9 fois 0.2 égale 7,8 مليلتر دونك لو فوليم ديال الليكيد égale 7,8 دونك ساهلة باش أول حاجة غتشوفو الوحدة باش كتكون مليلتر. تاني حاجة غادي تشوفو الحجم الذي حجم التدريجة الواحدة كيفاش كنحسبوها. كناخدو جوج قيام كندير القيمة الكبرى اللي كبيرة ناقص القيمة اللي صغيرة وكنقسمو على عدد التدريجات بيناتهم. الطريقة سهلة وبسيطة وديما نحاولو نتسبقو الضربة لا سبق إلى عملية الضرب. لا كيسيون 3 دونك on va calculer le volume V1 donc le volume V1 égale 62 مليلتر ميجتا. لاحظ نفس الطريقة اللي درنا لي زيبروفيت بريسيدون غنديروهم هنا. عندك هنا أول حاجة غادي نشوف هنا مليلتر سي بيان نشوفو دابا الحجم ديال التدريجة الواحدة دونك غادي ناخدو جوج قيام 70 ناقص 50 هي 20 غادي نقسموها على عدد التدريجات بيناتهم. شحال التدريجات بيناتهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دونك 10 ديال التدريجات 20 مقسومة على 10 هي جوج دونك كل تدريجة فيها جوج. شحال من تدريجة عندي هنا 1 2 3 4 5 6 ديال التدريجات 6 في جوج 12 زيد عليها 50 هي 62 مليلتر. دونك لو فوليم دو ليكيد اي دو سوليد دونك هنا غادي نحسبو لو فوليم ديال الليكيد و السوليد غوز. دونك عندي هنا 70 هنا لا ميم شوز عندي نفس المخبار مدرج دونك عندي 1 2 3 ديال لي غاديسيون فوق 70 دونك 3 فوا 2 سي إيكال 6 بليس 70 إيكال 76 مليلتر. دونك هذا فوليم ديال الليكيد هذا فوليم ديال الليكيد اي سوليد غوز. لا كيستيون لا بارتي اخرى ديال لا كيستيون déterminer ou déduire le volume de solide rose. Donc, 1 0, V2, on va faire V2 moins V1. الحجم ديال السوليد والليكيد ناقص الحجم ديال الليكيد 76 ناقص 62 إيكالا 14 مليلتر. دونك الفوليم ديال السوليد غوز إيكالا 14 مليلتر. وانتهى الدرس. نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان. عاودوا تفرجوا في الفيديو باش تفهموا اكثر والتوفيق ان شاء الله للجميع.